أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عمار بيت الله، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أحييكم في هذه الأمسية الرمضانية المباركة، فأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وسدد الله خطانا أجمعين، ووفقنا لما يحبه ويرضاه، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. أيها الأحبة، نلتقي اليوم وقد انقضى ثلثان من شهر رمضان، ولم يبقى إلا ثلث، وحالنا كحال السباق الذي يفترض أنه في الدورة الأخيرة يزيد المتسابق من السرعة، يحمى الوطيس وتزداد وتيرة التنافس. ولهذا أذكر نفسي وإياكم بداية في هذا الدرس بأن رمضان قد انقضى منه أكثره، ولم يبقى إلا القليل. فطوبى لمن تأمل واعتبر، وخاب وخسر من لم يغتنم ما تبقى من رمضان. حديثي إليكم اليوم عن موضوع من المواضيع القلبية. بعد أن عرفنا الثقة بالله في الدرس الماضي، أردت أن أحدثكم اليوم عن موضوع لا يقل أهمية عن سابقيه. أردت أن أحدثكم اليوم عن موضوع يتعلق بالقبول ويتعلق بالقلوب. موضوع يتعلق بالقلوب لأن القلوب تحتاج إلى تنظيف. موضوع يتعلق بالقلوب لأن القلوب تصدأ وتغفل. إنه موضوع الأمل. كلمة الأمل من الكلمات التي فيها نوع من الإيجابية إذا أحسن استعماله، وقد يكون سلبيا إذا أسيء فهمه. وما أكثر من يستعمل الأمل في الطريق المعاكس، حتى أن المولى سبحانه وتعالى ذكر الأمل وقارنه بحال الكفار والمشركين والمنافقين، فقال تعالى:
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلهيهم الأمل. محل الشاهد يلهيهم الأمل. قال العلماء: الأمل أن تعيش الدنيا وتنسى الآخرة. تعيش الدنيا تاعك، تعيش يومياتها، كرونولوجيا أحداثها، وتعيش كل يوم من مرحلة إلى أخرى، من حالة إلى حالة، لأن حال بني آدم هكذا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو أن لابن آدم واديان من ذهب لتمنى على الله الثالث، ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب ويتوب الله على من تاب. الأمل وش هو؟ اليوم راني عندي سيارة، نتمنى غدوة تولي عندي سيارة رباعية الدفع، وقال كي نشري سيارة رباعية الدفع لو كان نشري طائرة، واليوم عندي قصر فيه 3 طوابق، غدوة نشري قصرين و3، والخدمة راني دير تجارة واحدة، غدوة نفتح 5 6 محلات ونخطط. وهكذا حال الإنسان، يجري وراء الدنيا، يتأمل في الدنيا. السنة نزوج الذراري، السنة ندير هذه، السنة نعمل هذه، السنة نعمل هذه، حتى يصطدم بجدار الموت. ولهذا بين الله سبحانه وتعالى أن حال الغافلين من المشركين والمنافقين والكافرين والفاسقين هو حال الإلهاء بالأمل. ذرهم يتمتعوا ويأكلوا ويتمتعوا ويلهيهم الأمل. الأمل أن تعيش الدنيا وتنسى الآخرة، وحينما تعيش الدنيا وتنسى الآخرة تعيش حياتك غير دنيا، تجري مور الدنيا، تنسى ربي وتنسى الموت وتنسى يوم القيامة، وعايش غير في هذا الحلم. كما قال الإمام الشافعي: وكم من فتى ظل يمشي فرحا وأكفانه تنسج في الغيب وهو لا يدري. راه فرحان ويجري وراه يوجد فيه روحه وراه كذا، والكفن تاعو راه يتخيط ويخدم باش يتحط فيه وباش ينحفر ويوسد التراب. إذن الأمل يعيق الوصول إلى الله، ومن كان قلبه مليئا بالأمل في الدنيا كان دليلا على عدم القبول عند الله سبحانه وتعالى. اللي تجلس معاه وكل حديثه على الدنيا: راني شريت، راني درت، راح ندير، راني راح للخارج البلاصة الفلانية، راح نترقى في المنصب الفلاني، راح نعمل كذا، يظل يخطط على هذه ويظل يخطط على هذه، أعلم بأنه محجوب عن الله. نسأل الله السلامة والعافية. ولهذا كانت محطات رمضان والصيام والصلاة لتوجه الأمل. هذا الأمل في الدنيا لازمك دائما توجهه، ما تخليش في الدنيا، وجهه نحو الآخرة. ولهذا ربي قال لنا في القرآن في سورة الكهف: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. المال والأولاد سماهم الله من زينة الدنيا. وزينة الدنيا على فكرة ربي وصفها في القرآن باللي ما تدومش. تقول لي وين راه الدليل؟ ونقول لك في سورة يونس عليه السلام ربي واش قال؟ حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. زينة الدنيا وزخرفها وبهرجها زائل، ما يدومش، يفنى ولا يبقى. والمال يفنى، اليوم راك غني غدو تولي فقير، واليوم راك فقير غدو تولي غني. هذا من زينة الدنيا. والأولاد من زينة الدنيا. الأولاد يدوموا؟ ما يدوموش.
الواحد لما يروح يحطوه في القبر يدي دراهمه معاه، يدي ولاده معاه، وش يدي معاه؟ يدي معاه صندوق العمل. إذن الأمل يكون عائقا بالنسبة للكافر وبالنسبة لمن تفكيره أرضي، يفكر غير في الدراهم وفي شهوات الدنيا وكيف يقضي حياته وأوقاته في إرضاء نزواته ورغباته، وهنا يولي الأمل سلبي. ولذلك قال: يا من غره طول الأمل، يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل، الدنيا ساعة والنفس طماعة، علمها القناعة والقبر صندوق العمل. رد بالك تنسيك الحياة اليومية تاعك، تنسيك في ربي. المؤمن عنده أمل، ولكن أمله ليس في الدنيا، أمله في الباقيات الصالحات. ولذلك قال ربي: والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ما هي الباقيات الصالحات؟ قالوا هي الحسنات، قالوا هي العمل الصالح، قالوا هي الذكر، قالوا هي الحمد لله، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. طبعا نحن كي نقولوا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ما هيش مجرد عبارات تقولها الألسن كما يعتقد البعض، لا، لازم لك كي تقولها بلسانك قلبك يكون معتقدا بها، راك عارف وش معناها. كي تقول سبحان الله يعني أنزه الله. وش معناها أنزه الله؟ يعني أعترف لله بالكمال فيما يسير في هذا الكون. الله عز وجل منزه عن النقص والعيب، وحينما أرى آية من آيات الجمال في هذا الكون، وحينما أرى هذا الكون بانبساطه وبحسن تدبيره الذي يدبره هو الله، فأقول سبحان الله. ما نقولش كي ننبهر، لا، وإنما نقول سبحان الله. هذه كي تقولها بقلبك معتقدا أن الله عز وجل منزه عن النقص، راهي غراس من غراس الجنة، كما وصى سيدنا إبراهيم الخليل نبي الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، قال له: إن الجنة قيعان، يعني صحراء، وغراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. كي تقول الحمد لله هي علامة الرضا، وكي تقولها بلسانك لازم لك الثاني تكون قانع بالدنيا. واللي قانع بالدنيا يجري موراها؟ ما يجريش موراها، يديرها في يده، ما يديرهاش في قلبه. اللي قانع بالدنيا يرضى بما قسم الله له. حينما تقول لا إله إلا الله، أي لا معبود بحق إلا الله، أي لا خضوع إلا لله، أي لا أسجد ولا أركع إلا لله، لا معبود بحق إلا الله. حينما نقول الله أكبر، أكبر اسم تفضيل، أي أن الله أعظم من كل من في هذا الوجود سبحانه وتعالى. هكذا يبعد المؤمن الأمل عن الدنيا ليعلقه بالآخرة، فإذا علق الأمل بالجنة وبالآخرة يدخل ضمن قوله تبارك وتعالى: أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. في هذه الآية يضرب لنا المولى سبحانه وتعالى مقارنة ومثال، وهذا من أساليب القرآن الكريم في التربية بالأمثال. خاطر على كاين أساليب عديدة في التربية، ومن أساليب التربية الراقية أننا نضرب بالأمثال. أفمن وعدناه، شكون اللي وعدناه؟ المؤمن وعده ربي، قال له اصبر على الدنيا وارضى بما قسم الله لك واشتغل بالآخرة وعلق قلبك بالله واتصل بالله فسيكون جزاؤك الجنة. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه، لأن وعد الله لا يخلف وعده. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار، وعد الله الصابرين أن يثيبهم أجرهم بغير حساب، وعد الله المؤمنين أن ينالوا
رضوان الله عز وجل. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا. هل يستوي اللي جعل لحياته مرتبطة بالله كي يسمع الأذان يحبس التجارة ويروح يصلي، وكي يسمع كلمة الله أمر بهذا يقول سمعنا وأطعنا، وكي يسمع القرآن يخشع قلبه، وكي يسمع بالآخرة يتشوق للجنة؟ كيما هذاك اللي انغمس في الشهوات وفي الملذات وفي الدنيا وغرق فيها، مش كيف كيف، لا يستويان. كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. المحضرين يعني من الممنوعين عن الجنة والعياذ بالله، المحبوسين عن رضا الله. ولهذا يحذر المؤمن. الأمل المنعقد على الآخرة ينسي المؤمن كل متاعب الدنيا. واحد كي نقولوا له أصبر ذوك تخلص في نهاية الشهر، يبقى معلق الأمل تاعو بالخلاص اللي راه جاي. مهما جات الصعاب كي يقبض دراهمه ينسى كاع المتاعب والمشقة اللي فاتت عليه. هكذاك المؤمن يتعب في الدنيا، والله سبحانه وتعالى جعل الدنيا فيها متاعب وفيها مشقة وفيها مصاعب وفيها مشاكل، وهذه هي سنة الله في خلقه التي لن تجد لها تبديلا ولن تجد لها تحويلا. ولكن لما تسمع هذا الحديث ينشرح صدرك. يقول النبي عليه الصلاة والسلام يؤتى بأتعس أهل الأرض في الدنيا. يجيب واحد شقي كان من أشقى الناس في الدنيا، عايش الحياة الضنكة، عايش حياة البؤس، ولكن مؤمن، فيغمس غمسة في الجنة. نقولوا احنا دخله وخرجه، فيقال له أي فلان، هذا يدخل ويخرج برك. شوف هذيك نعمة الجنة. اللهم لا تحرمنا نعمة الجنة يا رب، اللهم لا تحرمنا نعمة الجنة. اللي يعلق الأمل يعلقه بالجنة، واللي يشتاق للجنة، واللي يسأل ربي يسأله على الجنة. قال يؤتى به فيقول له أي عبدي فلان، هل عرفت من شقاء قط؟ شفت ما قبل الصعاب والبؤس والحرمان والفقر؟ يقول له ما عرفت شقاء قط. علاه؟ هذا دخل برك، دخل واخرج. ويؤتى بأسعد أهل الأرض، واحد كان عايش في البحبوحة وفي الفخفاخة وعايش غير في النعيم، فيغمس غمسة واحدة في النار. اللهم أعذنا من النار وباعد بيننا وبين النار كما باعدت بين المشرقين. فيقال له أي فلان هل عرفت من سعادة قط؟ يقول ما عمري ما شفت السعادة، لأن ذاكرة البشر مش تشد التالية، والآخرة خير وأبقى. الدنيا تضر وتغر وتمر. الدنيا تغر وتضر وتمر. كيف تغر؟ تغر لأن الله سبحانه وتعالى يفتح أبواب الخير على العباد. وش قال ربي في حق الكافرين؟ فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. يا رب سلم. في بعض الأحيان العطاء قد يكون نوعا من العقوبة. كاين ناس بزاف يقول لك يعطيها ربي الخير ويفتح عليه معناها راه ربي يحبه. كلا، العطاء الدنيوي والحرمان الدنيوي ليس دليلا لا على الحب ولا على الكره. فربي قال نفتح عليه، يغر، يعطي له كل خير حتى إذا فرحوا بما أوتوا. كي تستوطالوا الدنيا مليح وتستوي مليح واش يدير؟ أخذناهم بغتة.
يجيه طوفان، يجيه زلزال، يجيه صاعقة، يجيه مرض مفاجئ، يجيه موت فجأة. ولهذا الواحد ينبغي ألا يعلق الأمل بالدنيا، لأن الدنيا تغر وتضر وتمر. تضر نعم، كي تنسيك في ربي تضرك، وكي تنسيك في الآخرة تضرك. وتمر لأنها تفنى. الدنيا ساعة، ياك ربي قال هكذا في القرآن: ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. غدوة لما تكشف الحجب ولما يحشر الخلائق بين يدي الله تبارك وتعالى، يقول الناس لبعضهم بعض: لبثنا ساعة واحدة في الدنيا هذه، كي شغل ساعة تعارف. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. هذا هو الخسران الحقيقي، وهذا هو الأمل الذي يعيق الاتصال بالله. فالذكي والكيس هو من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. الذكي هو من كيف نفسه مع أخطر حدث مستقبلي، ألا وهو مغادرة الدنيا. مغادرة الدنيا. النبي الكريم صلى الله عليه وسلم يقول: أكثروا من ذكر هادم اللذات مفرق الأحباب مشتت الجماعات. وفي التنمية البشرية في البرمجة العصبية اللغوية يقول لك: ينبغي أن تركز على النهاية لتكون نقطة البداية. أكيس المؤمنين أكثرهم للموت ذكرا وأحسنهم له استعدادا. يقول الشاعر: والليل مهما طال فلا بد من طلوع الفجر، والعمر مهما طال فلا بد من نزول القبر، وكل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة حدباء محمول، فإذا حملت إلى القبور جنازة أو جنازة فاعلم أنك بعدها محمول. يا إخواني، الشيء اللي راه يخلينا نعلق نفوسنا بالدنيا هو نسياننا الموت واستعدادنا لما بعد الموت. الموت لو كانت هي النهاية لكانت راحة، ولكنها النهاية للبداية، نقطة النهاية للبداية. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. التفكير بالموت لا يعيق الدنيا، ولكن نسيان الموت يعيق الآخرة. حينما يفكر المؤمن بالموت ينضبط في دنياه، ما يديش حق الواحد آخرين، ما يسبش، ما يشتمش، ما يتعداش على الناس، ما يظلمش، لأنه عارف بلي راح يموت. والموت ما تخوفش المؤمن، بالعكس الموت هي حافز للمؤمن كي يعمل. مرت جنازة بالإمام الحسن البصري رضي الله عنه، فكان جالسا مع أحد طلبته، فقال له أو قال لأحد طلبته، قال له: وش تقول الميت هذا؟ وش راه يقول لو كان ينطق؟ قال التلميذ: قالوا راه يقول لو كان لا نعاود نولي ونخدم أكثر من اللي خدمت. واش قال له الحسن البصري؟ فكن أنت. احنا رانا نروحوا نشاهدوا الجنائز، ولكن اسمحوا لي يا أحبابي، دفنوا موتاهم ولم يعتبروا. واحد شاد تليفون، واحد يقول له: استنى ندفنوا الميت دوك نتلاقاو. هو راه يشوف الميت ينحط في القبر وقلبه لا يزال معلق بالدنيا. واحد يقول: اسمع فلان هذا معروف وكذا، لازم نحضروا له بان أديوا الواجب. موش هذا هو الهدف من شهود الموت والجنازة. الهدف من شهود الموت وحضور الجنائز هو ترقيق القلوب وتليينها وإبعادها عن التعلق بالدنيا. كي تشوفوا فيه يحطوه في القبر أتفكر باللي قال وشكون مراه، على من الدور من بعد.
لعلي أنا أكون بعده. ولذلك الواحد دائما يعتبر، دائما يأخذ الدرس. أمراض الجسم تنتهي، كي يموت الواحد تحبس الأمراض، يكون عنده الأوجاع والأمراض، ولكن أمراض النفس تهلك أصحابها إلى أبد الآبدين. اللي يعلق نفسه بالدنيا غلط، بصح اللي يعلق أمله بما وعد رب العزة سبحانه وتعالى المؤمنين. قال تعالى: إن المؤمنين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. هذاك المنصب اللي ما يزولش، وهذوك الدراهم اللي ما يخلصوش، وهذيك الجنات اللي ما تفناش وما تبلاش، جنات ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. كان هذا هو درسنا اليوم. درسنا اليوم كيف نوجه الأمل، نوجهه من التعلق بالدنيا إلى التعلق بالآخرة، كيف نقضي على حظوظ النفس بتذكر الموت وتذكر البلا وتذكر الآخرة وتذكر الوقوف بين يدي الله عز وجل. نسأل ربي سبحانه يلين قلوبنا ويرزقنا الإخلاص في الأعمال ويرزقنا القبول. هذا رمضان راهو يمضي، وكما يخلص رمضان نخلصوا احنا، لازم ناخذوا الدرس. رمضان أيام معدودة، مسمينه العجايز شهر الحساب، احنا ثاني أيامنا معدودة. إن الإنسان لفي خسر، قاعدنا خاسرين، نخسروا في نهاراتنا، كل واحد يندم. فقبل أن نكون من النادمين علينا أن نكون من المستغفرين والتائبين. إن شاء الله ربي يتوب علينا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم.